عندهم فلافل هم. هاي فلافل سوريه، حلبيه؟ هذه لبنانيه. هاي لبنانيه؟ نعم. عاش ايدك. هذا فول لو حمص؟ هذا حمص هذا. هذا حمص. انا عندهم بعض اللي اسمه معجنات وفطاير بالفرن مالتهم بعد، حمص صغير حلو. السلام عليكم. عندهم شاورما ما شاورما. شد. تفضل. شد يا عم، حبيبي، الله يحفظك. قاعدين هنا، هاي يجيبوا. السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك؟ هذا طرشي عبارة عن مالح، بس انا كلش احبه هيك بس ملح. طيب، ضربنا بوري، احنا عبالنا هاي لفه لفتين، طلعت هاي لفه واحده. شنو هاي خوي؟ صح. يلا اكلوا، اكل. جبت الفلافل همين. تسلم تسلم تسلم. هاي ناخذها بالحمص. هنا طلبنا عرايس. إيه ما شاء الله هواية، ترى باقي ناخذ سفر. شاهين بس. هلا، شلونكم يابا؟ شلون الصحة؟ هذا العظم ما احكي لك تفلش، فكنت راكب على الحصان، دا اركض بالساحة، دا افتر ها، وهو دي ما ادري دي يضرب من ورا وما اعرف شنو، فعادي، الامور طيبة ماشية، بس اشوف جيت من دا اركض، جيت من يم خيل ثاني تدرب بالجهة الثانية، اشوف هو لف عليهم ورفس رفسه ها وحرن بمكانه، فاني باوعد طرت لي قدام، دا الزم رقبته هيك بايديه، كان ينزل راسه بين رجلي، فباوع ماكو احد قدامي، فاني طرت وقعت على كتفي هنا، سمعت صوت طق، فانكسرت العظمايه مال الترقوة نهايتها. وراها رحنا مستشفى وهذا، وقالوا لازم تبقى هيك. فاللي صار وقعت اني مثل هذا، شلون بعد الحصان هيك نزل راسه واني ماكو شي قدامي، طب وقعد، فصار عندي نفس هذه الوقعة، وقعت على هاي الجهة هذه. عندي هنا العظمة انكسرت او المفصل مالتها انفتح، واحتمال هم يقول لك هذه هم انكسرت، فهاي لازم نعدلها نلزقها، وهاي تطولها تقريبا 6 اسابيع الى 8 اسابيع ونشوف. احكي لك انا عن اذا عملية، واحتمال عملية اذا ما لحمت، بس اذا مو عملية ما تلحم. بقول لك سلامات شيفنا، خو ما تقدر تحرك كتفك او هيك تسوي، هيك تسوي، هيك. سلامات يا الى المطعم نروح نشوف ايش سووا وش ما سووا، بلكي ما اشتغلوا زين. هاي شنو هاي عمي؟ حاطين فوانيس مال رمضان، مال عيد، مال عيد. يلا خوش خوش. الحمد لله على السلامة خوي، شلون البصرة؟ تخبل؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، يصير بعد نورتنا حبيب بصراوي. وانا اشكر الشيف شاهين على المبادرة مالته. خوي، هاي شلونكم؟ هاي شنو هاي؟ ليش متعبين روحكم جايبين ورد وشوكليت؟ خلينا ناكل حلو. إي. اركب خيل، اركب خيل. جايب ورد وشوكليت تبيان. ها حمودي، ها خوي. خوي، انا صاير اصلا باليسرى. هاي شنو؟ فروسية، صار لي شقد براكب خيل. اسوي لك بعد.